ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عدناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم salon égyptien، يعني بزاف شباب. كما عدناكم خوتي، اضربوا في لمحة، يحتوي على 5 places كما راكم تشوفوا فيه، يعني في ال bois rouge، حاجة solide. خوتي ال design تاعو بزاف شباب، تفضلوا معنا. كما راكم تشوفوا فيه خدمنا له هنا هاد ال design مرفوض شوية على القاعة خوتي، bois rouge، حاجة شابه ما شاء الله. كما راكم تشوفوا فيه خوتي، tissu تاعو بزاف شباب، القاعدة تاعو D25. خوتنا نعطيكم معلومة، من تحت en renforcé كما راكم تشوفوا فيه، يعني كاع bois rouge كما راكم تشوفوا خوتي، حاجة très très bien finie. خوتنا كما راكم تشوفوا فيه عندك banquette 3 places خوتنا، يعني حاجة ما شاء الله. اضربوا في لمحه، زيد لك fauteuil واحد اخر خاوتنا، هاملي كيما راكم تشوفوا فيه، كيما وصفنا لكم الاخر نوصفوكم هذا خاوتي، يعني خلت صالون تحفة ما شاء الله. وكما يقول لك الراي يبقى عندكم خاوتنا. وكما عدناكم خوتي اثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. خوتنا السعر تاع الصالون هذا 12 مليون و800 مع النقل، ورانا متواصلين معكم ورانا في خدمتكم ان شاء الله. كما عجبنا يكون عجبكم نتوما ثاني خوتنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. نعاود لكم les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، ومازال جديد، مازال جديد بقوة خوتي، ومرحبا بكم. سلام.